الأستاذ مصطفى ستيتو مدير المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية بتطوان. اليوم كنشهدوا تنظيم واحد المسابقة ثقافية جهوية بتنظيم مكتب نادي ستيتك بالمدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية بتطوان، وبالتعاون مع رئاسة جامعة عبد الملك السعدي. هذه المسابقة تقتضي كيشاركوا فيها مجموعة ديال المؤسسات ديال الجامعة، كلية العلوم بتطوان، كلية الحقوق بتطوان، لينيس بتطوان، وكلية الطب والصيدلة بطنجة، طبعا بمشاركة الإنصاء ديال تطوان. غادي يكون فيها مجموعة ديال المسابقات الثقافية. احنا كنسعدوا هذا الصباح في رئاسة الجامعة باستقبال الطلبة ديال النادي المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية بتطوان، نادي التواصل التبادل الثقافي والتواصل. وهذه المسابقة هي مسابقة مهمة وكتتم على المستوى ديال جميع المؤسسات ديال جامعة عبد الملك السعدي. السيد رئيس الجامعة يضع الطالب في صلب الاهتمامات ديال الجامعة، وبالتالي في رئاسة الجامعة نشجع جميع المبادرات والأندية الطلابية التي ترمي إلى وشج الروابط والعلاقات، أولا بين المؤسسات، وثانيا لاعتبار أن الفعل الثقافي والتواصل هو فعل أساسي ومهم في تطوير شخصية الطالب. Donc aujourd'hui, nous accueillons une activité culturelle d'une grande importance. C'est le club CETEC de l'ENSA de Tétouan qui organise donc cette activité, qui se veut une activité régionale, puisqu'elle regroupe un certain nombre d'établissements de l'université Melk Sadi, notamment la faculté de médecine et de pharmacie de Tanger, la faculté de droit de Martil, l'ENS de Martil, la faculté des sciences de Tétouan, ainsi que l'école nationale des sciences appliquées de Tétouan. Donc c'est une activité qui permet de faire passer un message important, c'est que le rayonnement d'une université passe certes par la formation, par la recherche, mais elle passe également par la culture, par les arts et les humanités. C'est ce que démontrent aujourd'hui les étudiants de l'ENSA de Tétouan en organisant cette activité avec beaucoup de professionnalisme et beaucoup de motivation. الو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تطوان بريس، مرحبا بكم عندنا في المدرسه الوطنيه للعلوم التطبيقيه. Je me présente, je m'appelle Khadija Ben Zaïd, je suis la responsable animation sponsoring في le club CETEC, le club d'échange culturel اللي منظم هذه المسابقه الثقافيه اللي هي جهويه على صعيد جهه طنجه تطوان الحسيمه، واللي كتشمل المشاركه ديال مجموعه من المدارس او الكليات، نوتامون المدرسه الوطنيه للعلوم التطبيقيه، لا فاكولتي ديال الميديسين، لا فاكولتي دو سيونس، ولا فاكولتي جوريديك ايكونوميك. الوغ اليوم ان شاء الله نظمنا هاد التظاهره او هاد المسابقه باش نباسيو واحد الميساج اللي هو مهم، باش نبينوا الدور ديال هاد الانشطه في الحياه ديال الطالب المهندس او الطالب بصفه عامه. دونك كنشكركم تطوان بريس على المشاركه ديالكم معنا الدائمه، وعلى السهر انكم توصلوا هذا الشيء اللي كنبغيو نوصلوا للناس. شكرا بزاف تطوان بريس. السلام عليكم، سميتي زكريا مقرود، طالب مهندس في المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية تخصص ميكاترونيك. اليوم منظمين واحد من أكبر المسابقات على مستوى الجهة اللي كيتجمعوا فيها 5 ديال المدارس العليا. مسابقة ثقافية موجهة للتلاميذ ديال المؤسسات التابعة لجامعة عبد الملك السعدي. ان شاء الله هذه النسخة الأولى، وغادي نستمروا في أننا ننشئوا بحال هذه المسابقات في كل سنة، تحت رعاية ديال الكلوب ديالنا اللي هو كلوب سيتك، كلوب انسا تيتوان ديشونج كولتورال. كنحاولوا اننا ننظموا بحال هذه المسابقات باش ننميو من المستوى الثقافي ديال طلبة الجامعة. وشكرا. اليوم كانت الدورة الأولى ديال المسابقة الثقافية الجهوية اللي نظمها نادي التبادل الثقافي في المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية في تطوان، نادي سيتك. اليوم تشرفونا الحمد لله بالحضور 4 المدارس اللي تابعين الجامعة، نذكر منهم كلية العلوم تطوان، نذكر منهم المدرسة العليا الأساتذة مرتين، نذكر منهم كذلك كلية الطب طنجة اللي جاو تبارك الله من طنجة، وكذلك كلية العلوم الاقتصادية والاجتماعية اللي كاينة في مرتين لافاس جي اس. لابد نشكروا السيد رئيس الجامعة الأستاذ الدكتور الممني اللي دعم هذه التظاهرة منذ البداية ديالها، ونشكروا أيضا الأستاذ الدكتور
جمال بن حيون نائب الرئيس على الحضور ديالو الفعلي معنا، ونشكر كذلك نادي سيتك ديال لينسا دو تطوان على هذه المبادره وهذا التنظيم الجيد ديالو، وشكرا.